السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم ان شاء الله يا ربي. هذا الفيديو تلقاكم باحسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. الوغ اليوم جبت لكم واحد لا فيديو اللي شويه مغيره على لي زوطر فيديو كيف ما كنتو شفتوا معايا. كنا كناخذوا دي بارفان اون لي ديتاي وكنعرفوا بيان سور المكونات ديالهم، كنعرفوا واش ديال الصيف واش ديال الشتاء، يعني كناخذوا فكره عليهم. باغ كونطخ اليوم كاينين بزاف ديال البنات في انستغرام اولا لي جون اللي كنعرف كتقول لك باغ اكزومبل انا ما كيعجبنيش بارفان يكون قاصح، شنو باش تنصحيني؟ يعني ما كنستحملش لي بارفان قاصحين. اولا هاد الفئه اللي بيان سور غادي نهضر عليها سي كو لي نوفيل ماريي باغ اكزومبل كتقول لك انا يلاه غادي نتزوج، شنو تنصحيني؟ شنو هما لي بارفان اللي نقدر نستعمل؟ سي بور سا يعني اليوم جبت لكم تشكيله ديال لي بارفان اللي ننصح بهم اي سيده مقبله على الزواج اولا يلا تزوجات حديثا. يعني كيف ما كنعرفوا لو بارفان كيبقى شي حاجه اللي ضروريه في جهاز ديال اي عروسه، ولكن بزاف ديال البنات كيوقعوا في شي اغلاط اللي اليوم غادي نعطيو عليهم نصائح هما الاولين، يعني باش نقدروا نتفاداوهم. وثانيا نوريكم يعني التشكيله اللي اختاريت لكم ديال لي بارفان اللي ننصح بهم في هاد يعني في الايام الاولى يعني كيف ما كنقولوا في ديك 7 ايام ديال الباكور الوغ ننصح بهم لاي عروسه. الوغ اول حاجه يا البنات سي كو منين تجيو تشريو بارفان ما تعتمدوش غير على الاراء ديال الناس، سواء في فيسبوك سواء في يوتيوب، سواء ملي كتقول لك هذه زوينه زوينه بالنسبه ليها هي، يعني السيده اللي شكرت لك البارفان يعني يقدر ما يجيش معاك، يقدر ما يتوالمش مع الجسم ديالك. الوغ سي بور سا اول نصيحه كنعطيها لكم ملي حتى تمشيو تجربوا البارفان يعني في بارفومري وتجربوه وتشوفوا انه توالم معاكم، ريحه ما قاصحاش، ريحه مني داكشي اللي كيعجبك عاد باش تمشي تشريه. هذه اول حاجه. ثاني حاجه بالنسبه لهاد الفئه كيف ما قلنا يعني لي نوفيل ماريي سي كو ملي كتمشي تشري بارفان واخا كيعجبها ولكن تقدر تاخذ بارفان اللي يكون قاصح. هذا هو لو بوين اولا هذا هو الغلط اللي كيوقعوا فيه بزاف ديال البنات، و جو بونس بزاف منكم غتكونوا عارفين هذه القضيه هذه، سكو كتاخذ بارفان اللي قاصح ايلوبلي بان ما بقاش غير لو شوا ديالها ولكن حتى كاين حتى لو شوا ديال الزوج، لانك كتكوني قريبه من الزوج ديالك وكيكون داك لو بارفان ما كيستحملوش الزوج، وبعض المرات كيحشم يقولها لك اولا الا قالها لك يعني ما كتبقايش مازال تستعملي هذاك لو بارفان وكتصدقي ضايعه فيه. يعني واخا يكون الصيف واخا يكون البرد، يعني الجو اللي كان النصيحه اللي نعطيها للبنات هي انكم تستعملوا دي بارفان اللي يكونوا نوتر، يعني اللي يكونوا هادئين، اللي يكونوا باردين، اللي يكونوا فيهم دي نوت فلورال باردون لي نوت فلورال، يكونوا فيهم يعني دي نوت بودغي، يكونوا بحال هكا يعني شي حوايج اللي خفاف واللي يقدر اي واحد يستعملهم، يعني بلا حتى شي مشكله، يعني ما يضروك لا في راسك، يعني ما يديرونجيوك ما حتى شي حاجه، يعني تقدري تستعمليهم سواء في الدار يعني سورتو يعني في الايام الاولى يعني كتكوني كتلبسي بيجامات يعني في الوان هادئه، يعني في حويجات كلهم يعني نعومه وكلهم انوثه، يعني كنصحك يعني تمشي في لو ميم ريتم حتى في لي بارفان، يعني خدي دي بارفان اللي يكونوا كلهم انوثه كلهم نعومه ويكونوا هادئين وما تكونش شي حاجه اللي مبهرجه، فهمتي؟ ما يكونش داك البارفان اللي قاصح ولا كله حلاوه اولا كله عود اولا كله عنبر اولا كله لا، يعني هادوك تقدري تستعمليهم في المناسبات في الافراح، ولا تقدري تستعمليهم في نهار العرس ديالك واخا يعني اللي كيكون اجواء يعني مخلطه وهذا تقدري تستعملي. اما منين تكوني في لا شامبر ديالك اولا تكوني في دارك يعني استعملي دائما سيري مع الحاجه الهادئه. ثالثا كيف ما قلت ما تستعمليش بزاف ديال لي بارفان، يعني كتلقاي بحال دابا كتلقاو باغ اكزومبل عروسه يعني كتجيب بزاف ديال لي بارفان، يعني في الايام الاولى اسيي تستعملي واحد اللي يكون كيعجبك واللي يكون زوين وانثوي، كومسا كتخلي واحد لومبرانت ديالك كتميموريزا كتميموريزا عندك عند سواء الاهل ديالك اولا عند الزوج ديالك، كومسا كتخلي بلا كتخلي كيف ما قلت ديك البصمه ديالك
يعني حتى الا مشيتي عند الناس ولا شي حاجه يعني كتعرفي بديك الريحه ديالك، وسورتو الا كانت ريحه مزيونه وريحه راقيه وانثويه. يعني من الافضل استعملي غير واحد او لا جوج، يعني واحد استعمليه في لي بيجاما ديالك، استعمليه في الدار، والا كان واحد اخر يعني استعمليه في جلابه باغ اكزومبل، اولا في لي مونطو في لي شال، استعملي واحد اخر. يعني ما تخلطيش بزاف ديال الروايح، من الاحسن استعملي غير واحد او لا جوج كيف ما قلت. الوغ دابا نوريكم كيف ما قلت لكم توتالور، يعني نبداو بهاد النصائح هما الاولين يعني باش يتفاداوهم السيدات. وثانيا انا غنوريكم واحد التشكيله ديال العطور اللي زوينه بزاف بزاف وراقيه، ويعني تقدري تستعمليها كاي سيده، يعني سواء متزوجه او لا كيف ما قلنا يعني نوفيل ماريي، او لا تستعمليهم ميم في لو طرافاي ديالك. يعني كيف نصحتكم، ماشي دي بارفان اللي مجهدين بزاف، ماشي دي بارفان اللي يعني كياتيريو لاتونسيون اكثر من الجهد، لا، يعني دي بارفان اللي هادئين وراقيين. خليكم معايا غندوزو ليهم دو سويت. واليوم سي بور سا جبت هاد لا سيليكسيون هادي كيف ما كتشوفوا. هادو كلهم دي بارفان اللي هادئين اللي تقدري تستعمليهم، و 99 اون فادير الا ما قلناش 100% ديال الناس كيعجبوهم هاد لي بارفان هادو. دايوغ غير من الشكل ديالهم كيف ما كتشوفوا راه كيبانوا يسون كالم و يعني ils peuvent plaire à tout le monde، يعني كلشي زعما كيبغيهم. الوغ اول واحد اللي نقدر ننصح به، العطر الكلاسيكي اللي نقدر ننصح به هو جادور. اللي جو بونس ما كاينش اللي ما كيعرفوش، يعني هو واخا بارفان اللي قديم ولكن كيبقى محافظ على ديك الجماليه ديالو، كار il contient que des fleurs blanches des notes florales فرويتي، يعني ماشي سكري قاصح بزاف او لا بالعكس. هاد لي بارفان هادو اولا هاد لا سيليكسيون هادي كلها كتشمي فيها ديك الريحه ديال الفريشور، الريحه ديال البروبروتي، الريحه ديال يعني كتشمي ديك الريحه ديال النقاوه، الريحه ديال كيف ما قلت الانتعاش، كلها روائح ديالها زوينه. وكيف ما قلت ما كتضرش في الراس، يعني ماشي درجه انك ما كتقدريش تستحمليها، لا ابدا. كلهم هاد لي بارفان هادو كاملين ننصح بهم. انا كيف ما قلت الاول اللي ننصح به هو جادور ديال ديور اللي معروف غني عن التعريف. كيف ما قلنا هذا فلورال فرويتي وفري، هذا ننصح به. الوغ لو دوزيام اللي نقدر ننصح به هو 212 في اي بي روزي، حتى هو زوين بزاف، فيه ديك لا نوت ديال فيه لا نوت فرويتي، فيه لا نوت ديال المسك الابيض، لا نوت فلورال اوسي زوين بزاف. الوغ اليوم ما غاديش نديتايي كل بارفان، يعني جو في بارلي جوست بريفمون عليهم كوم سا، يعني تقدروا تجربوهم، تاخذوا غير ايدي وتقدروا تمشيو تجربوهم. وهادو دي بارفان اللي تقدروا تستعملوهم يعني في اي فصل، لان كيبقاو كالم كيف ما قلت، يعني تقدروا تستعملوهم في اي فصل. الوغ لو تروزيام اللي نقدر ننصح به هما لي بارفان ديال جيفانشي. نورمالمون انا كيعجبوني لي بارفان ديال جيفانشي. الوغ هادي عندنا داليا نوار لو بال، هادي كتشمي فيها واحد الريحه ديال لي بيبي، انا اون فوا كنرشها يعني كتجيني فيه ديك الريحه ديال لي بيبي زوينه، ديك لا نوت بودري زوينه بزاف. عندنا هاد داليا نوار لو بال، و اوسي داليا نوار باردون، هاد الغوز. الوغ فوالا هادو هما لي بارفان ديال جيفانشي. اوسي هادي ديال لايف ايريزيستيبل، حتى هي زوينه بزاف، يعني اكثريه الناس اللي كيستعملوها كيشكروها. الوغ هذا اوسي هذا حتى هو واحد لو بارفان اللي كيعجبني بزاف وكيجيني تري كلاس هذا لو بارفان. هذا ديال كارتيer بيزي فولي، زوين بزاف. اون فوا كترشيه كيخلي فيك واحد لا نوت كلاس، واحد لا نوت ديال النقاوه، كتشمي النقاوه من الاخر، يعني كتشمي واحد لا نوت فلورال اللي زوينه بزاف، فيها داك كيف ما قلت داك الانتعاش، ولكن فيها واحد الريحه ديال النقاوه زوينه بزاف. الوغ اوسي عندنا شانيل شونس،
الغني عن التعريف. هاد لي بارفان كلاسيكيين كيف ما قلت هذا او لا جادور معروفين. الوغ اوسي عندنا هوغو بوس ديسنت، هاد الغوز حتى هو زوين بزاف بزاف، ننصحكم به. عندنا هاد البارفان ديال تريزور ان لوف، حتى هو زوين بزاف هاد لو بارفان هذا. نورمالمون لي بارفان ديال تريزور كيكونوا شويه قاصحين، ولكن هذا كيكونوا سكري، هذا لا، هذا ريحته زوينه، وكيف ما قلت هاد الروايح هادو كيبقاو خفافين. الوغ فوالا. اوبس. اوسي عندنا هذا ديال دوتشي غابانا بور فام. كيف ما كنعرفوا لي بارفان ديال دوتشي غابانا لي بارفان اللي قاصحين. انا الاكثريه ديال لي بارفان ديال دوتشي غابانا اللي مجرباهم كيكونوا قاصحين. هذا نو، هذا دوتو، هذا ريحه اللي فيه زوينه. دايوغ غير الفلاكون ديالو مزيون، يعني حتى الا حطيتيه كيخلي واحد المنظر زوين. الوغ اوسي عندنا هذا ديال ديور، هذا سي او فريش، يعني ريحتها مايله لديور اديكت. هذه ديور اديكت او فريش، يعني خفيفه على ديور اديكت الزرقاء. اوسي عندنا هذا لو بارفان بلغاري روز غولديا، حتى هو انا هذا لو بارفان هذا يعني كيعجبني بزاف بزاف. حتى هو كنلقاو فيه الفاني، كنلقاو فيه داك المسك الابيض في القاعده ديال العطر، يعني كنلقاو فيه لي نوت فلورال، حتى هو زوين بزاف بزاف. ايغالمون عندنا كلوي نوماد اللي حتى هي زوينه وغنيه عن التعريف وكلشي كيشكرها. كلوي نوماد. و سي كيف ما كنعرفوا عندنا سي كلاسيك الجون، هذه عندنا سي فيوري. سي فيوري حتى هي فيها ديك لا نوت بودري زوينه بزاف، وكلشي كتعجبو يعني يعني كلشي كيشكرها. الوغ هادو لي بارفان اللي نقدر ننصح بهم اي سيده، يعني كتبغي سوا كتبغي لي بارفان اللي ما كيكونوش قاصحين، اللي كتبغي لي بارفان الهادئين، اولا كيف ما قلت لي نوفيل ماريي. يعني هذه نصيحه، يعني كيف ما كنقولها، يعني دائما اختاروا لي بارفان الهادئين في الاول، لان مازال ما كتعرفوش الذوق ديال الزوج ديالكم، مازال ما عارفينش واش يتوالم، واش تعجبو ديك الريحه او لا. سي بور سا يعني تبقاو في الحاجه اللي نوتر، تبقاو في الحاجه اللي هادئه وجميله بزاف. يعني هاد لي بارفان هادو زوينين بزاف، يعني ماشي خفافين اولا دغيا كيطيروا ولا شي حاجه، نون دو تو. هادو دي بارفان اللي مده ديال الثبات ديالهم معقوله زوينه. واخيرا النصيحه اللي كنعطيها، يعني تبقايش ترشي لو بارفان بزاف، يعني حتى كيقول لك يخنق. لا، الا رشيتي واحد 3-5 درشات يعني على الحوايج وهذا راه كافيه بزاف بزاف. الوغ نتمنى ان شاء الله نكون فدت البنات بخصوص هاد لا فيديو هادي، وان شاء الله جو في فير دي فيديو بور شاك بارفان، يعني كوم سا جو في ديتاي شاك بارفان ويعرفوا عليه اكثر فاكثر ان شاء الله. حتى الفيديو قادم ان شاء الله يا ربي، و دي بارفان واحد اخرين ان شاء الله.